حادثه في النهائي، انك في الحافلة كان قاعد قدامك معطوب الوناس، الله يرحمه. الله واش يرحمه. حكايتك مع معطوب الوناس؟ Bon، معتوب avant tout c'est كيما خويا، c'est un ami، c'est un grand supporter تاع JSK، يحب JSK مليح. هذاك النهار on s'est déplacé لوهران، بتنا في الكازيرنا pour jouer la finale. غدوه من ذاك طلعنا في البوس باش نروحوا لل stade، les grands bus هذوك تاع سوناكوم militaires verts. دخل معتوب، هذاك الوقت كان ب les piquets parce que مضروب برصاص عام وقبل ولا. قعد قدامي puisque c'était la seule place اللي كانت libre، قعد قدامي. disponible اه. ضربني هكذا في l'épaule، قال لي: طومبوس، اليوم واش نديرو؟ نربحو، تماركي؟ قلت له: ان شاء الله. علاه طومبوس؟ على باليش. يعيط لك. c'était la première fois وين هضرت معاه. كنت نشوفه هكذا mais la première fois وين eh ben شاف الماتش، ربحنا، ماركيت ال but. voilà، c'est des choses inoubliables، voilà. معطوب الوناس. voilà. ومن بعد كي ولينا من l'avion قال لي: دروك انت واش ندير لكم cadeau؟ انا ساكت، ما حشمت منه، monsieur ما oui. قال لي: وقتاش تتزوج؟ قلت له: عندي les fiançailles العام الجاي. قال لي: ما لا عليا. finalement جا دار لي les fiançailles. معطوب الوناس جا وسالك les fiançailles تاعك في بجاية؟ في سيدي عيش. في سيدي عيش. في سيدي عيش، oui. درنا gala في سيدي عيش entre famille، amis برك، ماشي voilà. بقات لك في mais c'est normal، كاين des moments ما تنساهمش. هل حقا انه معطوب الوناس ما كانش في الجزائر في الفترة هذيك؟ نظن كان في الولايات المتحده. لا. سمانه قبل، سمانه قبل la date تاع les fiançailles كاين في ماريكان. ثم وين قلت وقيلا انساني والله. la veille تاع les fiançailles عيط لي تليفون بكري ال fixe، قال لي: غدوه نتلاقاو في بجايه. voilà، il est venu spécialement pour fêter les fiançailles وجاب مع les joueurs تاع JSK. كان دودان، كاروف، بنقاسي، جابهم كاع معاه. c'était bien passé. alors c'est des choses inoubliables، ما يتنساوش هذو، كيما هو ولا كيما exemple تسلم على بودياف، c'est des choses ما يتنساوش. عندك la photo مع بودياف ولا مع معتوب ولا، c'est des gens historiques هذو، ما يتنساوش.